السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الطالبة سلمى وحيد عبد الحليم، طالبة في الفرقة الثانية كلية الطب البيطري جامعة القاهرة. هنتكلم إن شاء الله النهاردة عن Therapeutic Uses of Disaccharides. دي presentation مطلوبة مننا في مادة البايوكيمستري. دي points of discussion هنتكلم عنها إن شاء الله النهاردة. هنتكلم عن what are disaccharides, examples of some disaccharides و diseases and therapeutic uses. هنتكلم عن diseases متعددة منها الأوبيستي والدايابيتيز والهايبرأمونيميا والsugar mimicking والMDB derivatives. أول point عندنا what are disaccharides. بالرغم من الكربوهيدرات هي common source of energy ولكنها not essential nutrient في الهيومنز بالذات. الكربوهيدرات ممكن تكون complex starch زي موجودة في السيريالز والبريد والباستا، أو simple زي السugars موجودة في الكاندي والجامز والديزرتس. الكربوهيدرات عبارة عن organic compounds الهيدروجين to oxygen atom ratio فيها 2:1 زي في المية. Technically speaking, carbohydrates عبارة عن polyhydroxyaldehydes أو polyhydroxyketones. Examples ليها زي مثلا البلاد sugar دي بتبقى عبارة عن المونوساكرايد جلوكوز، التيبل sugar عبارة عن الدايساكرايد سكروز، الميلك sugar عبارة عن الدايساكرايد لاكتوز. البوليساكرايدز بتسيرف as a storage of energy زي الستارش أو الجلايكوجين، أو بتلعب دور structural component زي السليلوس أو الكايتين. المونوساكرايدز especially الجلوكوز منها هي major source of fuel for metabolism، يا إما في هيئة energy source يا إما في هيئة عملية البايوسينثيسيس. الدايساكرايدز هي عبارة عن two joined monosaccharides مع بعض، زي مثلا السكروز واللاكتوز. هي بتيجي عن طريق dehydration reaction، بيتعمل منها covalent bond اسمها glucosidic linkage. بيحصل إن loss ل one hydrogen atom من one monosaccharide و loss of hydroxyl group من ال other monosaccharide. لما المونوساكرايدز الجسم ما بيكونش محتاجها immediately بتبتدي الخلايا تحولها إلى more space efficient forms، بتبقى عادة polysaccharides. في الانيمالز بالذات الهيومنز بتبقى تتحول لجلايكوجين especially في الليفر والمسلز. في البلانت بتتحول لستارش. carbohydrates هي مش necessary building blocks for other molecules، والجسم يقدر obtain all its energy من proteins أو fats. برغم من كده البرين ما بيقدرش يبرن الفات for energy، ولكنه محتاج جلوكوز أو كيتونز يعيش عليها. الهيومنز يقدروا يعملوا synthesis للجلوكوز من specific amino acids أو من الجليسرول في الترايجليسرايدز بتاعت الفاتي acids في عملية تسمى gluconeogenesis. الكربوهيدرات والبروتينز هم ممكن يدوا 4 calories per gram، ولكن الفات يديني 9 calories per gram. ساكرايدز بشكل عام والديريفاتيفز بتاعتها بتبلاي key roles في الاميون سيستم والفيرتلايزيشن preventing pathogenesis في البلد clotting وفي الديفلوبمنت بشكل عام. بس as a conclusion هم بيلعبوا أو ليهم 5 major functions. أولا energy supply للبرين في هيئة الجلوكوز، avoiding ال deamination أو ال breakdown of amino acids عشان نحصل منها على energy. البروسيس دي involve transaminase enzymes. نفس الانزيمز دي أحيانا بيكونوا هم اللي بيستخدموا في عملية السينثيسيس. الامينو acid degradation كمان بيproduce uric acid أو أمونيا، ودي طبعا toxins. ثالث حاجة avoiding ketosis اللي هي state of elevated levels of ketone bodies اللي في الجسم، ودي دايما بتبقى generalized throughout the body بجانب hyperketonemia وهي elevated levels of ketone bodies في الدم. الكيتون bodies دي بتبتدي تخرج by ketonegenesis لما يكون الليفر glycogen الستورز الموجودة دي بتبقى consumed. الفانكشن الرابعة بتبقى في cellular recognition، والفانكشن الخامسة في هيئة dietary fiber to enhance digestion among other benefits. يعني كده احنا اتكلمنا عن أول point what are disaccharides. هنتكلم إن شاء الله دلوقتي عن examples of some disaccharides. most common disaccharide هو السكروز، معروف برضو باسم التيبل sugar، احيانا بيسمى سكروز. هو white odorless crystalline powder with sweet tastes composed of glucose and fructose. It's a major element in desserts. It's used for sweetening بسبب الفركتوز content اللي فيه، وبيستخدم برضو كفود preservative، وبيستخدم في processed food أو junk food. في القرن ال18 كان الشجر بيعتبر كluxury بالنسبة لبعض الناس، ومش كل الناس عندها.
وبرغم من كده سبحان الله في سنة 2011 العالم أنتج حوالي 168 مليون طن من التيبل شوجر. السكروز جاي من plant sources. two important sugar crops هو الشوجر كين والشوجر بيت. الشوجر بيأكاونت لحوالي 12 ل 20% من البلانت's dry weight. البرودكشن of sugar cane بيحتاج 4 مرات كمية المية اللي بتحتاجها الشوجر بيتس، وده طبعا اللي خلى بعض الدول زي مصر بالذات تبتدي تتجه إلى زراعة الشوجر بيت، بالرغم من إن الشوجر كين يستحمل الحرارة أكتر من الشوجر بيت، ولكن بسبب استهلاكه العالي للمية فبدأنا نتجه أكتر إن إحنا نعمل فاكتوريز بتستخدم الشوجر بيت أكتر بسبب الووتر كونسامشن بتاعها. common disaccharides برضو زي اللاكتوز، ده موجود في الميلك، بيمثل حوالي 2 to 8% من الميلك ويت. هو عبارة عن جلوكوز وجلاكتوز مع بعض. البرودكشن of lactase enzyme هو بيبتدي يقل مع الماتشوريتي يعني، فبسبب lack of constant consumption من اللاكتوز، وده اللي بيؤدي لكونديشن اسمه lactose intolerance، في ان اللاكتوز ما بيبقاش broken down، فبيدي طبعا او بيسمح بوجود فود ل gut flora، بتبتدي تعمل مشاكل زي الدايريا والبلوتينج وgastrointestinal symptoms بشكل عام. المالتوز دوت او معروف باسم المالت شوجر عباره عن 2 units of glucose، بيجي من الاميليز breakdown of starch. ممكن يتعمل in vitro by heating with strong acid for several minutes. البلين مالتوز ليه sweet taste، هو حوالي 1/6 السويتنس بتاعة الفركتوز. اللاكتولوز هو synthetic compound من اللاكتوز non-digestible sugar. 1 unit of fructose, 1 unit of galactose. It's used as a food ingredient. It has a sweet taste and has other beneficial benefits for health. هو السويتنس بتاعته حوالي 60 ل 80% السويتنس بتاعت السكروز. It's very stable at high temperatures and low pH conditions. التريهالوز أو معروف باسم المايكوز هو non-reducing sugar. البوندنج معمول من 2 glucose units، بس البوندنج بتاعه بيخلي التريهالوز very resistant لأسيد hydrolysis، فهو stable in solutions at high temperatures حتى تحت الأسيدك conditions. السيلوبيوز هو عبارة عن 2 glucose molecules مع بعض can be obtained by enzymatic أو acidic hydrolysis من الcellulose rich materials زي القطن والبيبر. less common disaccharides زي laminary biose دوت used في agricultural fields و used as an antiseptic, obtained by hydrolysis أو acetylysis of natural polysaccharides من plant origin. ايزومالتوز هو similar للمالتوز، برضو مكون من جلوكوز وبيرانوز يونت، هو عبارة عن reducing sugar، بيجي من high maltose syrup لما يعملوا treatment بالترانس glucosidases. ايزومالتيولوز هو ليه اسم تاني البالاتينوز، دوت بيجي من bacterial fermentation of sucrose، موجود في الهوني والشوجر كين. it has a very natural sweet taste. حتى اليابان في سنة 85 بدأت تستبدل تماما كل السكروز، بقت تستخدم مكانه ايزومالتيولوز لأنه a suitable non-carcinogenic sucrose replacement، هنتكلم عنه قدام شوية. السوفروز هو anti bacterial، بيستخدم في مجالات الفارماسيوتكس والهيلث كير برودكتس والبيوتي كير برودكتس، ليه functions of anti-estrogen, antioxidant و anti-cancer properties. كده احنا اتكلمنا عن تاني point كمان، فهنخش دلوقتي ان شاء الله في الديزيزز. الأوبيسيتي هي معروفة انها medical condition of excess body fat accumulates في الجسم فبيؤدي الى reduced life expectancy. World Health Organization بتتنبأ ان overweight والobesity بشكل عام هتبتدي replace concerns of traditional public health عن infectious diseases دلوقتي. في الانيميشن اللي باين قدامنا مبين ان الهول جرين او الجرين المحتفظ بالفايبرس كفرنج بتاعه is a good carbohydrate. ليه؟ لانه بيسلو البريك داون of carbohydrates وبيريديوس a large level of glucose اللي في الخلايا وبيريديوس الفات storage. انما البور carbohydrate اللي هو refined اللي الفايبرس outside covering بتاعه stripped off زي في الموجود في الوايت فلاور والوايت رايس والوايت sugar والوايت potatoes، دول largest contributing factors to weight gain. الستادي اللي باين عندنا على الشمال indicates ان people have although يعني ان هم زودوا ال proportion of energy consumption من الكربوهيدرات وقللوا ال proportion من الفات، مع ذلك الأوبيسيتي زادت، وده imply ان الأوبيسيتي بتكولريت اكتر مع الشوجر consumption عن مع الفات consumption عكس ما هو متعارف يعني.
ازاي تعرف الشخص ده obese؟ لما بنستخدم حاجه اسمها البادي ماس اندكس او البي ام اي، بتديفايد البيرسونز ويت بالكيلوغرامات على السكوير اوف ذا بيرسونز هايت ان مترز. لما تكسيد 30 كيلوغرام بير متر سكوير يبقى كده obese. ممكن تستخدم البي ام اي تشارت اللي موجود على اليمين. فكرة البي ام اي برضو هي it doesn't really distinguish، ما بتفرقش ما بين الويت بتاعك جاي من فات ولا جاي من muscle، بس هو reasonable measurement لل public health point of view، ولكنه مش perfect measurement للindividual بشكل عام يعني. الأوبيسيتي دوت مرض حديث جدا، من 50 سنة ما كانش فيه حتى أي إحصائيات أو أي معلومات عنه. ال WHO أو ال World Health Organization مبينة قدامنا هنا a country by country look على ال adult obesity rate في سنة 2008. واضح ان في ال developed countries اعلى من ال developing countries، ولكن مع ذلك ال obesity تمثل worldwide problem. WHO predicts حتى ان بحلول سنة 2015 حوالي 2.3 بليون overweight adult هيكونوا موجودين في العالم، و more than 700 million منهم هيكونوا obese. diabetes طبعا مرض معروف جدا. اللي بيحصل بالظبط ان الجلوكوز لما بيدخل البلاد ستريم بعد الدايجيشن يعني في الدايجستيف سيستم بيبتدي increase الليفل بتاعه في الدم. ففي ميكانيزمز متعدده في الجسم بتبتدي تحافظ على الهوميوستاسيس او السيت بوينت بتاعه الجلوكوز. البنكرياس بيريجوليت البلاد جلوكوز ليفل عن طريق الهرمونز اللي بيطلعها. لما بيبتدي الجلوكوز ليفلز مثلا تزيد، الجلوكوز مولكيولز بتخش البيتا سيلز اللي موجوده في البنكرياس، فبتبتدي البيتا سيلز تفرز الهرمون انسولين. في الليفر الانسولين بيبتدي يبايند لريسبتورز موجوده على الليفر سيلز، وبيبتدي يخلي الانسولين يخلي الجلوكوز يدخل جوه الليفر سيلز، والليفر سيل تحول الجلوكوز الى جلايكوجين، فبيبتدي البلاد جلوكوز ليفل يقل، ومعاه بيقل الانسولين ليفلز اللي بتبقى ريليست من البانكرياس، وبيبتدي الجلوكوز يرجع الى السيت بوينت بتاعته او الهوميوستاسيس. في التايب 1 diabetes بتلاقي ان البودي's immune system بيبتدي attack mistakenly attacks و destroys البيتا سيلز في البنكرياس، فما ما بيحصلش production للانسولين. بينما في تايب 2 diabetes يا اما البنكرياس مش بيبروديوس enough insulin، يا اما السيلز بتبتدي تبيلد اب ريزيستنس للانسولين، فمع الوقت البنكرياس بيطلع انسولين اقل واقل، وبتبتدي السيلز to acquire more resistance ليه، فالمرض بيسوء اكتر، لان بسبب الريزيستنس دي بتبقى محتاج انسولين اكتر علشان يبتدي الجلوكوز تعرف الخلايا تستخدمه. لما الجلوكوز ما بقاش عارف يخش الخلايا هيحصل له طبعا بيلد اب او هايبرجلايسيميا في الدم، فالانرجي دي كلها هتبقى ويستد، هتخرج مع الويستس. التايب 1 diabetics لازم ياخدوا exogenous insulin اكتر من مره في اليوم، واحيانا التايب 2 diabetics برضو بيحتاجوا ياخدوا exogenous insulin، ولكن هم برضو بياخدوا oral drugs زي الجليتازونز، دي increase the cell sensitivity للnormal insulin. effective treatment للobese patients drug اسمه metformin، ده oral medication اللي بيبلوك liver synthesis of glucose. في علاقة وطيدة ما بين الأوبيستي والدايابيتيز، الاتنين مترتبين على بعض. حوالي 300 مليون إنسان على كوكب الأرض عندهم مرض الدايابيتيز، وإكسبكتد النمبر ده إن هو يدبل بحلول سنة 2030. الكوستس اللي بندفعها علشان نتريت الديزيز دوت حوالي تقريبا 232 بليون دولار. over time الموضوع ده كله سلوك behavior. over time الأوبيسيتي ممكن بتزود الليفلز اوف جلوكوز والترايجليسرايدز اللي موجوده في البلاد ستريم، فالبنكرياس بيحاول يكمبنسيت الانكريز دوت بانه بينكريز الانسولين اوتبوت at a point، يعني مش هيقدر يواكب هو التشينجز ديت، فبيبتدي الانسان يديفلوب metabolic syndromes زي الدايابيتيز، high blood pressure، arteriosclerosis، stroke or heart attacks. فهو الامر كله سلوك بني ادم، لو هو اتعامل معاه بشكل افضل شويه هيتفادى المشاكل دي كلها. الجوت معروف باسم البوداجرا لما بيinvolve البيج تو، هو عبارة عن medical condition عن recurrent attacks of acute inflammatory arthritis، عبارة عن red tender hot swollen joint، بالذات الميتاتارسophalangeal joint أو بتاع البيج تو is most commonly affected في 50% من الحالات.
ممكن برضو يجي في هيئة توفس أو ستون، ده بيبقى ديبوزيت من المونوصوديوم يوريت كريستالز في الناس اللي عندها مشاكل زي الكيدني ستونز أو يوريت نفروباثي أو رينال انسفشنسي بشكل عام. بتبتدي يبيلد اب عندها، بيبقى عندها elevated levels من اليوريك أسيد في البلود، بيعمل حاجة اسمها hyperuricemia. اليوريك أسيد كريستالز بتبتدي تكريستالايز وتديبوزيت على الجوينتس والتندونز والسراوندينج تيشو فبتعمل الجاوت. بالرغم من ان الهايبريوريسيميا هو كلاسيك فيتشر اوف جاوت، ولكن نص الحالات، نص الناس اللي عندها جاوت بتيجي من غير هايبريوريسيميا. فالديفينيتيف دايجنوزز للجاوت انك بتاخد سامبل من الساينوفيال فلويد او التوفس ديت وتبص تحت الميكروسكوب بتدور على النيدل لايك مونوصوديوم يوريت كريستالز. لو الدايت اللي بتاخدها rich in glucose طبعا ده هيؤدي الى ظهور الجاوت، لان الانسولين prevent excretion of uric acid من الجسم، فلما يزيد الانسولين يزيد ال concentrations of uric acid في الجسم فتزيد في السينوفيال فلويد الموجود في الجوينتس ويحصل لها precipitation فتعمل الجاوت. الدنتال كافيتيز او dental caries عباره عن انفكشن بتحصل في الاورال كافيتي، فانها بتبقى combination of carbohydrate containing food والبكتيريا اللي بتعيش في البق. البكتيريا بتلاقي الكربوهيدرات كسورس of energy او food وتconsume it to produce acids. الاسيدز دي بتبتدي demineralize الانامل بتاع التوث لحد ما توصل للبulp chamber جوه. طبعا واضح دلوقتي ان في فرق ما بين السكروز والايزومالتيلوز، الاثنين بيشتركوا في ان هم fully absorbed من small intestine زي في هيئة جلوكوز وفركتوز، وزي برضو السكروز الايزومالتيلوز يقدر يديك كالوريك فاليو حوالي 4 كالوريز بير جرام. بس الايزومالتيلوز يتميز بانه low glycemic low insulinic. الافكت بتاعه في انه الجلوكوز بيخش الدم at a slow rate فبيديك more balanced prolonged energy supply of glucose عن الفركتوز. بسبب اللو انسولينيميك function او property بتاعت الايزومالتيلوز فبيساعد على الفات oxidation during physical activity، لان الهاي insulin levels بتهندر ال use of lipids as an energy source، فتلاقي الايزومالتيلوز يقدر يزود ال amount of fat used as energy. الى جانب ان الابزوربشن ريت بتاع الايزومالتيلوز بحوالي 26 ل 45% ابطأ من الجلايسيميك ريسبونس بتاع السكروز. ولو عملنا statistical distribution هتلاقي ان الايزومالتيلوز كيرف ليه slow even rise، فده طبعا بيدي للهيومن برين بالذات a level of energy او a level of glucose for a longer period of time and a more fulfilled manner. هتلاقي برضو ان الايزومالتيلوز ما بيحصلوش digestion او dissolving الا لما يوصل للdigestive system، فمش هيدي فرصة للبكتيريا اللي موجودة في البق انها تعمل dental cavities. والستاديز كمان have shown ان الايزومالتيلوز ما بيعملش induction للأوبيسيتي بالرغم من انه بيقعد في الجسم فترة أطول من السكروز. الconstipation هو عبارة عن painful defecation. severe constipation يسمى بالobstipation، هو عبارة عن fecal compaction وممكن يوصل bowel obstruction وده طبعا بيبقى life threatening. obstructed defecation دوت ليه mechanical functional causes أو ليه chronic slow transient constipation اللي هو بسبب مثلا الدايت، بسبب hormonal disorder زي hypothyroidism، كسايد افكت لميديكيشن rarely جدا بيكون heavy metal toxicity. اللاكتولوز بيستخدم في التريتمنت of chronic constipation ما عدا الناس اللي عندها galactose intolerance. بيحصل ايه؟ ان اللاكتولوز بيحصل له fermentation في lower part of the gut، بس قبليها بيحصل له ليه osmotic action في small intestine. لما بيحصل له fermentation في lower part of the gut وبيطلع carboxylic acids، الكربوكسيليك acids دي بتريتين المية في large intestines فبتسوفتن الفيسيز وبتسهل عملية الديفيكيشن. إلى جانب إن slightly acidic condition اللي بيعمله اللاكتولوز بيعمل active peristalsis، فكل ده بيريليف الconstipation. اللاكتولوز كمان ليه modulation of gut flora by reducing the potential pathogenic bacteria زي الإشيشيا كولاي أو الستافيلوكوكال species اللي موجودة في الستول. وكمان low pH دي بتقلل passive non-ionic diffusion of ammonia فبتlower systemic concentration of ammonia، فهو ليه health promoting effects in general. اللاكتولوز ليه an overly sweet taste ولكنه عادة الكاتس ما بتحبش الطعم بتاعه.
hyperammonemia هي عبارة عن metabolic disturbance إن في excess ammonia موجود في الدم. It's a dangerous condition may lead to encephalopathy أو death. Encephalopathy means a disease of the brain. خاصة hepatic encephalopathy, the occurrence of confusion, altered level of consciousness, a coma as a result of liver failure, leading to something called a hepatic coma أو coma hepaticum, which leads to death بسبب accumulation of toxic substances اللي هي المفروض تتشال من الليفر. في النورمال subjects النيتروجين compounds ديت بتبتدي تتحول لنون توكسيك compounds في حقيقة في عملية اليوريا سايكل وبعدين بيحصل لها excretion. لكن في الهيباتيك encephalopathy البروسيس دي بتبقى impaired لأن الهيباتوسايدز are incapable of metabolizing the waste products properly. هتلاقي إن أهم nitrogenous waste هي الأمونيا. السمول مولكيول يقدر يعدي من البلاد برين بارير وبيحصل له absorption وميتابولايزيشن بالاستروسايتس. هي بتستخدم الامونيا انها تعمل جلوتامين من الجلوتاميك اسيد. لما بيبقى فيه increased levels of ammonia و increased levels of glutamine جوه الاستروسايتس increase الاوزموتيك بريشر فبيحصل swelling للاستروسايت نفسها وده بيعمل طبعا damage في البرين. الأمونيا هي product من catabolism of protein بتتحول ل less toxic urea وبعدين بيحصل لها excretion في اليورين عن طريق الكدنيز. اليوريا سايكل هي بتحصل في الليفر مكونة من 5 reactions 2 mitochondrial و3 cytosolic. اللاكتيلوز بسبب الهاي protein concentration اللي بيعملها في الغت فبيفيفر الفورميشن of non-absorbable ammonium ion اللي هي NH4 من NH3 فبيتراب الأمونيا في الكولون وبيمنع امتصاصها في البلازما فبيقلل حدوث فرص الهايبر أمونيميا. وده بياخدوا البيشنتس اللي عندهم cirrhosis أو hepatic encephalopathy بيبتدوا ياخدوا لاكتيلوز to limit the proliferation of ammonia. اللاكتيلوز كمان بيبريفنت هايبر امونيميا اللي بتيجي كسايد افكت من الفالبوريك اسيد. الفالبوريك اسيد هو عباره عن اسيديك كيميكال كومباوند مستخدم في ادويه كتير بتعالج الابيلابسي والبايبولار ديس اوردر والميجر ديبريشن المايجرينز والهيديكس والسكيزوفرينيا. وكمان الفالبوريك اسيد هو under investigation to treat HIV و various cancers. Sugar mimicking alpha glucosidase inhibitors هم عبارة عن oral anti-diabetic drugs للdiabetes mellitus type 2 patients. They prevent the digestion of carbohydrates زي الستارش والtable sugar فبيقللوا impact of carbohydrates على blood sugar. الالفا glucosidase inhibitors دول establish greater glycemic control على hyperglycemia اللي ممكن تحصل من diabetes mellitus type 2 أو تحصل following a meal postprandial hyperglycemia. وده بيتاخد in conjugation مع anti-diabetic drugs تانية يعني. في من أنواع كتير الأكروبوز والميجليتول والفوجليبوز هما تقريبا ليهم similar mechanism بس في subtle differences ما بينهم. الأكروبوز هو oligosaccharides الميجليتول monosaccharide الميجليتول well absorbed by the body الأكروبوز مش قوي. الأكروبوز يقدر ينهبت البنكرياتيك أميليز إلى جانب الألفا جلوكوسيديز ولكن الفوجليبوز بيقدر ليه سايد افكتس اقل من الاكروبوز والميجليتول ومع ذلك الاكروبوز احسن من الفوجليبوز في حاجه في الابيليتي تو بروديوس ان افكت بتاعته اقوى. الميراميل دايبيبتايد الام تي بي هو عباره عن peptidoglycan constituent. البيبتيدوجلايكان هي عباره عن polymer consisting of sugars و amino acid بيعملوا mesh like layer outside the plasma membrane بتاع البكتيريا فبتفورم السيل وول بتاعها. الشوجر component مكون من alternating N-acetylglucosamine و N-acetylmurmuric acid. ال N-acetylmurmuric acid هو derivative من ال N-acetylglucosamine وال N-acetylglucosamine derivative من الجلوكوز. Attached لل N-acetylmurmuric acid هو عن peptide chain من 3 to 5 amino acids وبيعملوا السب يونت بتاعت البيبتيدوجلايكان. البيبتايد chain دي بيحصل لها cross linkage مع peptide chain تانية من another strand فبيعملوا 3D mesh like layer. البيبتيدوجلايكان بيعمل structural strength للبكتيريا ويكاونتراكت الأوزموتيك بريشر اللي موجود في السيتوبلازم. الكروس لينكينج ما بين الامينو اسيدز دوت بيحصل بواسطه كمان with the help of an enzyme اسمه transpeptidase او اسمه كمان penicillin binding protein بسبب الهاي affinity of binding to penicillin
وده اللي بيخلي البنسلين يقدر يقضي عليها في انه بينهبت الترانسبيبتيديز انزيم، فبيعمل انتربشن في عمليه السينثيسيس بتاعت البيبتيدوجلايكانز، فبيبقى في irregularities في السيل وول ستراكشر، فبيحصل eventual death ولايسيس للبكتيريا. زي ما قلنا في الأول ال MDP أو Neuramyl dipeptide هو عبارة عن peptidoglycan constituent مكون من N-acetylmurmuric acid مع L-alanine ودي isoglutamine dipeptide. ال MDP هو عبارة عن smallest naturally occurring immune stimulatory component من السيل وول مستخرجة من الميكوبكتيريوم species. هو الاميون سيستم يقدر يتعرف عليه عن طريق الباثوجين associated molecular pattern. الميثاميورتايد هو عبارة عن دراج بيعالج الاوستيوساركوما. الميوراميل ترايبيبتايد فوسفاتيدايل ايثانولامين او الميثاميورتايد هو عبارة عن synthetic derivative من ال MDP، ليه similar immunostimulatory effect زي الناتشرال MDP، ولكنه ليه longer elimination half life في البلازما بسبب السايد تشينز بتاعته، وبينج فوسفوليبيد بيقدر يaccumulate في الليبيد بايلير. الميثاميورتايد بيسيميليت bacterial infection بانه الباترن ريكوجنيشن ريسبتورز اللي موجوده في الاميون سيستم تعرف تريكوجنايز الميوراميل دايبيبتايد او الام دي بي، فبتقدر تتعرف على الميثاميورتايد بسبب السيميلاريتيز ما بينهم هما الاثنين. الاوستيوساركوما هو is most common histological form of primary bone cancer. بيحصل during bone remodeling. osteoclast بتبتدي تاكل البون تيشو وتيجي مكانها osteoblast تبني مكانها بون تيشو جديد. الاوستيوساركوما بيحصل فيه ان الاوستيوبلاست بتبقى mutated لcancer cells، والcancer cells دي بتcontinue to divide وت increase in rate making a tumor. التيومر احيانا بيديفلوب في الميتافيسيس بتاعه اللونج بون، ممكن يحصل في اي بون ولكن عاده بيحصل في الفيمر التيبيا او الهيومرس. الكومن symptoms للاوستيوساركوما هو pain والswelling في التيومر سايت في البون، بيحصل في patients عند الايج ما بين 10 to 20 years old. الميثاميورتايد indicated للtreatment of high grade non-metastasizing segmental resection osteosarcoma following a complete surgical removement operation اسمها rotation plasty. الدراج بيستخدم in combination مع chemotherapy to improve the patient's chance for survival by killing the remaining cancer cells. الروتيشن بلاستي هو نوع من الاوتوجرافت. ببساطة ان portion of the limb is removed والremaining limb is rotated و reattached. فالانكل جوينت بيبقى الني جوينت، بنعمل روتيشن عشان الانجل اوف فليكشن بتاعت الانكل جوينت opposite الدايركشن بتاعت الني جوينت. فطبعا ده بيدي للبيشنت functioning knee يقدر يرن ويقدر يجامب ويقدر يعمل activities كتير. Osteosarcoma is most common bone tumor في الكلاب، خاصة الميدل ايج لارج جاينت دوغ بريد زي الجراي هاوندز والجيرمان شيبردز والروتفيلرز والدوبرمانز والجريت دينز، وفرص حدوثه في الكلاب أكتر 10 مرات عن حدوثه في البني آدمين. كده خلاص الحمد لله خلصنا البرزنتيشن تماما. اتكلمنا عن ال 3 points بتوعنا ودي الريفرنسز اللي احنا استخدمناها.